خوتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتنا مرحبا بكم toujours معنا من صفحة أثاث الثقة. كما راكم تشوفوا جبنا لكم هذا الموديل صنع محلي. خوتنا سلعتنا كما راكم تشوفوا هذا البايو مع les viniques تاعو plus la janterie تاعو هذه اللي فيها داخل quatre étagères، deux portes، deux tiroirs تحتها، ال bois تاعها في ال HDF. كيما راكم تشوفوا هنا خاوتي فيها les tiroirs، trois tiroirs تحتها les viniques ديالها، يعني حاجة bien finie ما شاء الله. côté الاخر كيف كيف فيها tiroir، عندك هنا فيها deux étagères، يعني حاجة finie ما شاء الله. والبايو تاعها خاوتنا عاوديك اللي فيها trois portes قسم داخل deux étagères، يعني حاجة ما شاء الله. plus trois tiroirs، يعني حاجة finie من داخل. و la somme تاع هاد الكيد يا خاوتنا تواسي 13 مليون و 800، 13 مليون 800 بالنقل والتركيب خاوتنا. وبارك الله فيكم، يعطيكم الصحة، وما تنساوش ديروا لنا j'aime plus commentaire، en plus de ça اتصلوا لينا في الارقام من تحت، وربي يحفظكم، يعطيكم الصحة، سلام.